معقولة بالقلب ودادي ودادي لك حبي وفؤادي، مهما كانت النتائج ومهما كانت الصعاب ومهما كان مصير هذه البطولة. الوداد مشرف الكرة المغربية من طنجة العالية إلى الكويرة العزيزة. دائما أقول بالقلب ودادي ودادي لك حبي وفؤادي، مهما كانت النتائج ومهما كانت الصعاب ومهما كان مصير هذه البطولة. الوداد مشرف الكرة المغربية من طنجة العالية إلى الكويرة العزيزة. Casablanca Club World Cup 25 FIFA Trophy 2. Juste pour vous اللي عطاتنا هذه الفرصة هذه باش نبارتيسيبيو في هاد la Coupe du monde des clubs، وخاصة النسخة الاولى ديال 32 فريق. هذا كيعني بان فريق الوداد البيضاوي من احسن الفرق، لان الفرق اللي غادي تشارك هي كتعتبر من احسن الفرق، والوداد البيضاوي تتعتبر كذلك. باش ما نجبدوش الصداع مع الجمهور، الوداد الرياضي كيحثوا ان نقولوا الوداد الرياضي ما نقولوش الوداد البيضاوي. الوداد الرياضي. voilà، الله يهديك، شكرا. ولكن بالنسبة لي انا كبرت مع الوداد، ترعرعت في الوداد وكنسمع لها الا الوداد البيضاوي، والحمد لله. الوداد ماشي وداد الامة، ولكن حاجة وحده، التمثيل ديال الوداد ما تيعنيش التمثيل ديال الوداد في هذا الكاس، ولكن التمثيل ديال المغرب جميعا، ان الكره مغربية، وان شاء الله خصنا نكونوا في المستوى، وعندنا الثقة في المجموعة ان شاء الله باش نكونوا في المستوى، وعلاش لا باش نمشيو ابعد نقطة في هذا ال tournoi ان شاء الله. شكرا. بالنسبة لي يمكن دابا كاين واحد العدد كبير ديال الدراري جالسين هنا وكاين اللي ما جاش. انا جالس انا نور الدين وكنستحضروا دائما التاريخ ديال فريق الوداد. حتى سمعتي التصريح ديالي، انا حتى حاجة ما كتجي من العبث، ما كاينش شي حاجة جات وتخلقات في 2024 ولا في 2025. الا ما حافظتيش على واحد شي حاجة اللي الناس بناوها. انا ملي كنشوف المرحوم بن جلون ونشوف واحد العدد كبير ديال المسيرين اللي دازوا في الوداد في المقاومة واللي عطاو شيء كثير لهذا الفريق هذا، ومنهم جماهير اللي كانت في ديك الوقيته وعانات وقاسات، وانت جاي تدريجيا ما يمكن لك الا تحافظ على واحد النمط العيشي اللي كنقول انا ديال اللي هو ديال فريق الوداد البيضاوي ولا الرياضي ولا وداد الامه. وداد اللي الحمد لله احنا اليوم يمكن انا نقول لك انا فرحان. علاش؟ لانه صراحة بقينا غاديين تدريجيا توصلنا لواحد المناسبة ولا كنقول واحد اللحظة على ان فريق الوداد دابا عالميا وفضل تغيرات. انا يلاه هو البارح في الراديو كنت كنقول بان حتى الجماهير بقات غادية وكتغير. الحضور ديال الجماهير في complexe محمد 5 كنتي كتسمع داك التشجيعات وداد، راه كاينين الناس اللي يحضروا لهذه القضية هذه اليوم بالتيفوات وب les ultras اللي صراحة كنحييهم لانه الفضل كيرجع لهم خصوصا في المناسبات الاخيرة والحضور ديالهم. اللاعبين عطاو الشيء الكثير وباقيين كيعطيو، كيسافروا مع الفرقة كيعطيوها. الوداد في يد ايتمنى هو اللي يقدر يقول لك في كلمة واحدة اش غادي يدير ليها، واش يهزها ولا يحطها. ان شاء الله يهزها. لا انا كتقول لي كل انا رئيس نقول لك اش غادي ندير لها. يمكن هو راه قال واحد الكلمة وهذا، واسمحوا لي انا نقول لك واحد الكلمة كنعرفني صريح. يمكن ما عرفت كيوقعوا بعض الاغلاط. انا اللي كنتمنى ان شاء الله خص تعرف واحد القضية راه قالها الشيء اللي كتجي فريق الوداد ما كاينش سمحوا لي راه غدا غندير لكم، واش بارك هذا جمهور عاش على اللقب، جمهور تربى على الالقاب، تربى على النتائج الايجابية، تربى على الشخصيات، تربى شوف بزاف ديال الحوايج. ce qui fait كيبغي فرقته ديما تكون في القمه. ما يبغيكش تشوفها الاغلاط كتوقع، ما كاين مشكل. انا اللي كنتمنى والله العظيم ان شاء الله يكون خير ويدارك بنادم جميع الاغلاط. ماشي مشكل تغلط، التمادى في الاغلاط هو اللي مشكل. انا اللي كنتمنى الحمد لله الناس تعرف بحق سميتو وما كاين مشكل، مازال الطريق قدامنا. كاين هاد المشاركة ان شاء الله في امريكا، ما كنقولش لهم عندكم الدراري ما تجيبوش لنا هاد la coupe، فهمتيني؟ حيت la coupe اللي يمكن لك هنا نقدروا نديو هو كاس العرش، هذاك ديالنا دينا ماشي مرة ماشي جوج. ما عرفتش كاين اسي فخر الدين. هو انت اللي عارف اش كاين، انت من بعد تقول لي انت اللي اش كاين. كنتمنى حظ سعيد. شكرا. السيري والابتسامة، يحيى جبران كابتن فريق الوداد سيرفع الكأس في وسط زلزال جماهيري أمام جياني انفانتينو وموتسيبي الجنوب أفريقي. يحيى جبران والمسؤولية التاريخية، 21 لقب بطولة الدوري لزعيم الكرة المغربية. مشاهدينا الكرام، نقول مليون مبروك هذا التتويج الافريقي المستحق للوداد، وداد الامة على سطح الكره الافريقية في اجواء عالمية شعبية تاريخية تليق بعلاقة.